قرب على دي. مفيش مشاكل؟ شايف دول؟ دي ودي جاهزين طحين. ودي شايف دول شايفهم طالعين هنا اهو، ودول حتى دول فيهم من هنا، لما تيجي تخش من هنا من وريني كده هات كده. حاجة معدولة بس. طلع دول حط البنزين واضح اخر. صورتي كويس؟ شفت العوجة؟ لا ظاهرة كويس دي. شايفها؟ لا صورها كويس. الاتنين مصورهم. شوفها زي ما انت. لا
خليك. بنزين طلع كويس. هنا نحط بنزين، هنا مفيش. ده بالنسبة اللي هي بتاعت البنزين، تبقى الاتنين دول كويسين. فاهم؟ حطيت انا بنزين هنا ما طلعش، مصور دي مفيش. خليني اروح اجيب البنزين بس عشان اجرب الباقي. خليك زي ما انت اهي. البنزين بيسقط من هنا. ديت فيه دي، شايف اللي على صباعي دي بتنزل، شايفتها؟ الاتنين دول كويسين. دي فيه دي كويسة اهي. ظهر عندك؟ شايف؟ حتى دي فيها اهي. بص دي بينزل اهي. دي بس اللي كويسة اهي. شايف ده من هنا طلع شيء. دي مليانة اهي، شايفة؟ دي فيها الاتنين دول فيديو، معناها الاتنين دول ايه هتغيروا ايه. بكلم لما انا بتكلم بس. تعالى فوق وانا بعبي البنزين من فوق السما. الفتحات شايفة؟ تعال انزل بقى تحت. لا شوف هنا دي، بص
تفضى شايفه؟ لا لا مصورة من فوق اهي. وهات من هنا من تحت ايدك وقعت ايه. تعالى من فوق هنا. ودي الاخرى بتنزل بص. لا ده لا اللي عليها صباعي شايف من فوق من هنا. دي بس اللي كويسة. طلع العلبة زهرة. كيف اللي هو الاكسبت اللي هو بتاع خروج العادم. الانتر اللي هو بتاع الدخول، الانتيك ده الاكسبت اللي هو حرف الاي. حرف الاي ظاهر عندك؟ حرف الاي ظهر؟
صور ده حرف الاي. صور حرف الاي. يعني الدخول.